الله ينور عليك. السمبوكسات بقى، السمبوكسات. ايوه كده، ايوه كده. عيني عيني عليك، عيني عليك. ماشي ماشي. والعكس بقى، وعكس عكس عكس اهو. انت بتاخدها كده اهو، خدها بقى مقص كده بقى، لف جسمك اللي عايز تلف جسمك. هنا بقى ضربه واحده واحده كده. ايوه كده، ايوه كده. مشي ايدك، ظبطت ولا لسه عايزه تاني؟ ايوه دي اللي عايزه. ايوه جدع. بص بص، انا حاسس، انا حاسس ان انت ايه ماسك الكوش. بص يا صاحبي، عاملها كده. احنا عايزينها، بص هي اهي قاعده اهي. احنا كل اللي بنعمله ايه؟ ساندين مش ضاغطين، واخد بالك؟ شويه كده عند الحته العاليه دي. ايوه كمل يلا كده، متى شويه كده طول كده اهو، شويه كده. يلا كمل. استنى يحز القلب الكبير برضه، بس ماشي شغال. الله ينور عليك. على فكرة عايزة القلب الكبير برضه. أنا معاك. ماشي ماشي. لا شغال شغال، بس هي يعني عشان عشان تكون عارف دي هي عايزة القلب الكبير. ليه؟ بص هي كبيرة والم... فمحتاجة إيه؟ حاجة كاوتشة تبقى قاعدة على العالي ده وده. يعني بص هنفرض إن إيدها دي كاوتشة، بص هتجيبها لك صح. ليه؟ حجمها أكبر. خش يلا. تعال امسك كده، امسك لي التليفون ده كده، نفس المسكه دي كده اهو، اهوت نفس المسكه دي كده. ايوه هاي نوع عيدك صح؟ بص يوسف ده اللسطة بتاعي. تسلم يا صاحبي، بس انت ايه معايا؟ بيحسسني ومعلمني. تسلم يا صاحبي. هو ظبط على فكرة، انا جيت بس ايه بعمل شيش كده. بص هنا يوسف، بس بدأ العادي. شايف المعدن بدأ كده، ينفع نصفر تاني؟ لا خلاص. ده حاسس في بقى حتة واطية هنا وحتة دي، محتاج ياخد بقى ايه؟ نقة كده وياخد قشرتين. ايوه. يبدأ بقى كده تحت ده. تلبس ايه الماسك والكلام ده والسيفتي بتاعك كامل، بس انا ايه بستعبط. واخد بالك؟ ايوه. خلاص خلاص مش محتاج الشنفر تاني. ليه؟ كل ده حديد. ايوه. ده ايه؟ المعتول الحراري. شيله؟ لا قاعد. بص ده أيوه. ده حديد وده حديد. ايوه. وعملنا كده الصنفره بتظبط. أيوه. هنا وهنا، معنى كده ان المعجون ده ايه؟ أيوه. عالي ولا قاعد جوه؟ ايوه قاعد قاعد، مش محتاج ان هو ايوه مش محتاج تتعامل تاني. صنفر تاني.
تعال هات لي المقدمة. لازم تشتغل معاك. الله ينور عليك. ماشي ماشي عشان بس زي ما اتفقنا. ماشي المعدن اهو. لا نور صح. تعالى كده وريني. تعالى امسك لي التليفون دوت. تعالى اقعد مكاني الاول. امسك على كده. ركز ركز معايا. الباب اهو. ايوه. انت ممكن تمسك الباب ده. شايف الباب؟ الباب هو اللي حاضني. انا تايه في الباب. لا انا ارجع اعمل زوم كده وانا اللي ايه؟ اسيطر عليه. انا اللي بص مخليه هو الايه. ايوه انا اللي حاضنه مش هو اللي حاضني. الاول الاخر كده اهو. انا عارف انا شايف الحته دي عاليه. ايوه كده اهو. انا شغال في الحته اللي في الكلام دي. خلاص ده كده اهو. انا بنحط الكم صاحبي. ايوه شايف الباب. الباب كله تحت. ايوه اتفقنا. ده بومبي ايه محتاج من اهو. من اهو يطلع من هنا. بس انت عارف انت بتعمل ايه. خلاص دي ليها اسس وقواعد مكتوبه جوه كتب. في حاجات انت ممكن تعملها بره. ليه؟ انت خلاص وصلت لمرحله يعني خبرتك عدت الموضوع بتاع الكتب ده خالص. يعني المعروف ان رش بيترش كده اهو. ده الصح. ايوه طب جه واحد رش كده ورش صح. ايوه هتعرف تقول له لا انت غلط؟ طب ما رشها وصح. أيوه. بس مش الطبيعي. ايوه الاول زي ما اتفقنا. أيوه. بعد كده العادي مش هظهر. أيوه. ده واخلي لهم الاثنين سوا واحد. بعد كده أيوه. جوه بعد كده اللي تحت الاول بعد كده والشريط لازق بالشده بس. أيوه. لا مش مهم دلوقتي لان لسه ايه هنعجن تاني. دي اللي عالية دي شايفة؟ أيوة أيوة. عين عليك عين عليك. أيوة أفتح. تعال يوسف ده رجالة المصطفى يعني. الراجل ده حبيبي يا أفتح. صنف الرفرف الناحية التانية هتلاقوه إن شاء الله عند أوضة بره.
حبيبتك صح حبيبي. عايزين نطلع فوق الفنجان ده دلوقتي. عايز كده كده تمام. ايوه تمام كويس. انا محتاج حاجه تاني. لا رايح في الحته شويه ولا كويس؟ لا كويس. انا بقى النص ايه ينزل الكلى عشان نصنفرهم بالايه 120. طيب سلاسه. ايوه مش عايزين نشتغل وننهج. ايوه ده نمشي على مستوى باور كده نكمل بيه. أيوة. بسم الله الرحمن الرحيم. واحد واحد مش هفرغ ايه الباور كله. أيوة. فين في الباب ولا ما اقدرش اكمل. أيوة. بعدين لا نمشي حافظ على النفس بتاعك. ايوه جاب لك كمامه من الصيدليه البسه ده انت بتصنفر كده خليها معاك هنا اهو. Yep.